حروف المد: با فتحة ألف با، با ضمة واو سكون بو، با بو، با كسرة يا سكون بي، بابو بي. تا فتحة ألف تا، تا ضمة واو سكون تو، تا تو، تا كسرة يا سكون تي، تا تو تي. ثا فتحة ألف ثا، ثا ضمة واو سكون ثو، ثا ثو، ثا كسرة يا سكون ثي، ثا ثو ثي. حا فتحة ألف حا، حا ضمة واو سكون حو، حا حو. حا كسرة يا سكون حي، حا حو حي. خا فتحة ألف خا، خا ضمة واو سكون خو، خا خو. خا كسرة يا سكون خي، خا خو خي. را فتحة ألف را، را ضمة واو سكون رو، را رو. را كسرة يا سكون ري، را رو ري. زا فتحة ألف زا، زا ضمة واو سكون زو، زا زو. زا كسرة يا سكون زي، زا زو زي. طا فتحة ألف طا، طا ضمة واو سكون طو، طا طو. طا كسرة يا سكون طي، طا طو طي. ضا فتحة ألف ضا، ضا ضمة واو سكون ضو، ضا ذو. ضا كسرة يا سكون ضي، ضا ذو ذي. فا فتحة ألف فا، فا ضمة واو سكون فو، فا فو. آمين.